السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ النهارده ان شاء الله اليوم ال 12 من عمر الفراخ. تعالوا نشوف عملوا ايه في بعض النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مالك يا حبيبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده اليوم ال 12 للفراخ بتاعتنا. زي ما انتم شايفين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله، وزنهم بيكبر معانا واحده واحده. النهارده هنرفع لهم كمان البروتين شويه في العلف. بس يا بابا بتعرف النهارده هنرفع لهم. لا اله الا الله، مالكوا في ايه؟ النهارده هنرفع لهم البروتين شويه في العلف. هنشوف مع بعض هنحط لهم ايه على الخلطه بتاعتهم. انا مش هحط لهم بصل، هما من غير حاجه بيضربوا بعض، فانا النهارده مش هحط لهم بصل. مالكوا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انا عشان شلت الطواجن من عندهم فالدنيا فاضت عليهم بقى، فقالوا ايه يعملوا نمرة كده. ممكن فاكرين زمان كانوا بيعملوا مسابقات كده؟ والله العظيم كانت ماما الله يديها الصحة بتحكي لي، تقولي كان اللي عنده ديك كان بيجيبوا قصاد ديك كده ويقفوا ويتعاركوا مع بعض كده والناس تقف. في ايه طيب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش عارفة مالهم النهاردة عدوانيين كده ليه. بسم الله. هنشوف النهاردة هنشوف النهارده هنعمل ايه معاهم في الخلطه بتاعتهم السقوه. تعالوا نشوف مع بعض. انا هنا اهو محضره حاجتهم كلها. طبعا الطاجن بتاعت الميه دي هغسلها وارجع لكم على طول. بصوا هنا انا معايا ايه. معايا ليمون. ده ليمون يا جماعه انا بفرزه. ومعايا هنا بتاع نص كوبايه شاي. حطيت الليمون اهو في الشاي. بتاع نص كوبايه شاي غاليها لهم، بس مش حاطه لهم عليها سكر. تمام. دي النهارده هتبقى السقوه بتاعتهم. هحط شويه منها على الميه. احنا بنغسل الطواجن بتاعت الميه اهي. هنا هنخلط لهم الاكل. بجد مش عارفه مالهم النهارده. بصوا كل اللي هنعمله النهارده، انا حطيت لهم حته جبنه قريش اهي، كسرتها خالص على البيض. هاتي الكركم زي بقى ما كنا بنعمل لهم في الاول، فاهمين؟ كل 10 ايام كده بنرجع نعيد لا حطي على طول على البتاع عشان ايدك ما يلون. وهنحط لهم شويه كركم هنا يا روحي. وهنحط لهم شويه كركم. هدعك بقى كده كله مع بعض، وهبتدي ان انا اقسمه لهم في الطواجن. ممكن اجيب شرسين النهارده مش عارفه ليه. لا طلعيه عشان ما يبهدلوهوش. طب انا مش عارفه كيس الكركم عندهم. كيس الكركم عندهم احطيه فوق. هنا هنعجن لهم. هنخلط يعني الجبنه كده مع الكركم. انتوا مالكم؟ عرفتوا ان بقى ليكوا جمهور بيتفرج عليكم فبتوروهم نمره ولا ايه؟ مش عارفه مالهم بجد. اول يوم يعملوا كده في بعض. هو عشان انا رافعه الطواجن ورافعه الحاجه بس، فالدنيا فاضيه عليهم. مش عارفه. ده اللي كان بينط في الميه. فالدنيا فاضيه عليهم بقى، فبيوروكوا بقى استعراض عضلات بقى اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالي بابا خدتي. امسكي الفوق اهو. هنا هنقسم على الطواجن بتاعتهم. انا قسمت الطواجن بقى كمان على 3، ما خليتهاش على 2 بس. بس يا روح. هما برضو البروتين بيتعاركوا عليه زي البصل. هتشوفوا دلوقتي بعينيكم. هما كده من غير حاجه بيتعاركوا. فانا قسمت الاكل خليته على 3 عشان ما شاء الله كل ما العمر بيكبر معاهم كل ما بيحتاجوا اكل اكتر، كل ما بيحتاجوا كميه اكتر. يعني انت مثلا هتلاقي في اول اسبوع ممكن الاكل اللي انت بتعمله لهم بيقعد قدامهم طول النهار. لا انا دلوقتي اللهم صل على سيدنا محمد، انا ممكن احط الاكل 2 و3 في اليوم. هحط انا الميه عشان بنتي اللي عايزه تحط لهم. استني يا بابا. هحط لهم هنا الميه اهو. طب يا ساره ان شاء الله هتربي بلدي؟ لا انا جربتها مره، جبت فيومي ومش ناوي ان انا اكررها خالص. اولا البلدي عايز مكان واسع، عايز سطح بقى، عايز شقه لوحدهم، اوضه لوحدهم، وانا ده مش متوفر عندي طبعا. انتوا فاهمين ان انا بربي في قلب البيت،
فالبلدي هاتي كمان شويه ميه لو سمحتي. فالبلدي عايز مكان، لان البلدي ما شاء الله حركته مش زي الابيض خالص خالص. وبعدين بقى عايز طولة بال، يعني انت ممكن تقعدي تربي في البلدي 6 شهور سنة، وده طبعا مش متاح عندي خالص. احنا كده الدورة حلوة قوي اللي هي 35 يوم 40 يوم وبتخلص وبندخل غيرها، فكده الحمد لله رب العالمين. غير كده بقى انا اولادي مش بيحبوا اصلا طعم البلدي، مش بيحبوا، هم متعودين على الفراخ البيضاء. اوعي بس تجيبي على العلف. هم بيحبوا الفراخ البيضاء ومتعودين عليها، مش اخدين على طعم البلدي، ولا انا بصراحة. طبعا في ناس كتير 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 طلبت مني بط، وده من سابع المستحيلات. البط يعني ميه، البط عايز ميه، وده طبعا ما ينفعش، وده طبعا ما ينفعش برضه. البط عايز ميه، طب اهدوا وعايز ميه كتير كمان البط، فطبعا مش متاح برضه خالص ان انا اربي بط. يمكن بقى ربنا ييسر الحال، يبقى كلهم اتجمعوا على حاجه واحده، مش واخدين بالهم ان هي بتحط تاني. طب انزل والله العظيم عايزه طب اوعي طيب. حطي. بسم الله الرحمن الرحيم. طب انزل اعمل ربنا يوسع علينا كده ان شاء الله. اوعي روحي. ربنا يوسع علينا كده ان شاء الله ويكرم، يبقى عندي مكان اوسع بقى، اعرف اجيب اعداد اكبر. تعالى هنا، تعالى هنا طيب، ما تتلموش كلكم على حاجه واحده. اعرف اجيب مكان اكبر، اعرف اجيب اعداد اكتر. ربنا ييسر الحال كده، دعواتكم بالتيسير ان شاء الله، وربنا ييسر الحال ان شاء الله. لكن حته ان انا اربي بط دلوقتي او بلدي، لا، مش في الخطط بتاعتي خالص يعني. بس هم طبعا جعانين، فما شاء الله الله اكبر اللهم بارك. يعني اول ما الاكل بيتحط قدامهم بيتلموا عليه على طول على طول ما شاء الله، لان هم جعانين. زي ما احنا قلنا، كل ما الوزن هيكبر معاكي كل ما الايام بتاعتهم هتبقى اكتر. يعني احنا النهارده 12 يوم اهو، فكل ما الوزن هيزيد معاكي ما شاء الله يحتاجوا اكل اكبر. زي البيبي يا جماعه، هو البيبي في اول هو البيبي في اول ايامه بياكل زي لما بيكبر؟ لا طبعا. يعني في الاول ممكن تلاقوهم ان انت الاكل اللي انت بتحطيه قدامهم مش بيخلصوه، بعد كده لا، انت هتحتاجي تحطي الاكل مره واثنين وثلاثه وممكن 4، على حسب طبعا العدد اللي عندك. اهم حاجه تتاكدي ان العلافات او المكان اللي انت بتحطي فيه الاكل كفايه، والميه كفايه. انا الميه عايزه اقول لكم انا بغير الميه. يمكن بصوا، اخد حته جبنه قريش وطلع يستخبى بيها اخد جبنه قريش ومستخبي بيها، اكلها بالف هنا وشفا. الميه بغيرها، يمكن اقول لكم كل ساعتين 3، كل ساعتين 3 ازود لهم ميه، يا اما اشيل الطواجن واغسلها وارجع احطها لهم تاني. فالميه اهم حاجه يا جماعه، بالذات في الحر اللي احنا فيه ده. زي ما البني ادم بيعرق وبيفقد كميه ميه كتير، برضو نفس الحكايه عند الطيور. الطيور برضو بتبقى حرانه، تلاقيهم فاتحين بقهم، تلاقيهم بينهجوا رافعين راسهم لفوق. العلامات دي كلها من علامات الحر. فتخلي بالكم، اهم حاجه يا جماعه بالله عليكم، ده عشان دي روح واحنا هنتحاسب عليها، نخلي بالنا اهم حاجه من موضوع الميه دي. كده الحمد لله يومنا النهارده عدى على خير، اليوم ال 12 اهو. طبعا انا الفرشه مغيروها، ما بسيبش الفرشه تحتيهم مسخه خالص. الشكاره انا شلتها وغيرتها وحطيت لهم واحده نظيفه، فالحمد لله ولا في ريحه. الناس اللي بتخاف من موضوع الريحه، طول ما انت بتنضفي ما تقلقيش من موضوع الريحه. معرفش الناس الغريبه بصراحه اللي بتقولك الفرشه ما تتشالش من اول يوم لحد اخر يوم تزوديها او تحطي جير مطفي. مهما حطيتي يا جماعه، انت تخيلي تقعدي في مكان 30 يوم ولا 35 يوم من غير نظافه، هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى ريحته عامله ازاي؟ فطبعا دي حاجه مستحيل جدا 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 ان انا اعملها. انا يوميا بنظف. مالك يا روحي قاعد ليه؟ انا يوميا بنظف، يوميا لازم. وفي ايام عايزه اقول لكم في الوزن الكبير ممكن انظف صبح وليل، لان طبعا كل ما بيكبروا كل ما الموضوع بيزيد معاهم. ممكن انظف صبح وليل مثلا في الوزن الكبير. وانت بقى انت بنفسك بصوا، راح قاعد على الاكل مش عايز حد يجي جنبه. ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ايه اللي انت عامله ده؟ اوعى. مريح. لا بس عشان الباقي ياكل، ما يبقوش كلهم ملمومين في ناحيه واحده على الاكل وهو قاعد على الطاجن. بصوا اهو، الطاجن لما سابوا الباقي رايحين ياكلوا منه.
فانتي مناخيرك بقى، مناخيرك هي الفيصل في الموضوع ده. ما تسيبيش الريحه تزيد عليهم، ما تسيبيش يبقى في ريحه امونيا. ريحه الامونيا صعبه جدا طبعا. الفراخ بتعمل لهم مشاكل كتير. مش معنى ان مثلا زي عندي هنا ان انتي مربيه في بطاريه او في حاجه عاليه عن الارض ان تسيبي الفرشه من غير غيار، لا خالص. لازم الغيار، لازم النظافه يا جماعه. اعتبروهم زي عيل من عيالكم، والله العظيم انا بتكلم بكده وانا ببقى على طول بتعامل كده. انت ترضي ان ابنك يقعد في مكان مش نظيف؟ ترضي ان ابنك يقعد من غير ميه؟ ترضي ان ابنك يقعد جعان؟ لا طبعا، لان دي روح واحنا هنتحاسب عليها. اهو ما شاء الله، الله اكبر. كده يومهم النهارده اليوم ال 12 الحمد لله، عدى معانا على خير الحمد لله رب العالمين. مفيش معانا اي مشاكل، اللهم بارك يعني، الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله ان شاء الله ممكن نوزن على 15 يوم او 20 يوم، عشان اول ما هنلاقي وزنهم على 15 يوم هنبتدي نغير العلف. وان شاء الله اول ما وزنهم يجيب النص كيلو، في خلطات بقى وفي حاجات تانية برضه هندخلها معانا ان شاء الله. انا النهارده ما حطيتش بصل لان هما كانوا بيضربوا بعض لوحدهم، ما كانوش محتاجين حاجه ان هم يضربوا بعض عليها. فاللهم بارك يعني. اهم مقبلين على الجبنه اهم، هما برضه بيحبوا البروتين جدا. البروتينات من الحاجات اللي الفرخ برضو بيحبها قوي. زي ما اتفقنا من اول يوم كانوا بياكلوا زبادي، بيض مسلوق، جبنه قريش. وطول ما انت بتدي بروتينات انت بتعلي في جسم الفرخ كميه البروتين اللي بياخدها. احنا نفسنا لما بتحب تبني عضلات او بتحب ان جسمك يبقى كويس يقول لك خدي بروتين، قللي النشويات مثلا، خدي بروتين. فهم نفس الحكايه، البروتين هو اللي بيعمل معاهم ما شاء الله، الله اكبر. بصوا انا عايزه اقول لكم على حاجه. بص، بس اللهم صل على النبي. شايفين الحويصله بتاعتها مليانه ازاي؟ معنى كده ان هي اكلت اهو الحمد لله وشبعت. بصوا، عايزه تعرفي الفرخ بتاعك كويس ولا لا؟ عايزه تعرفي الفرخ بتاعك ما شاء الله الله اكبر يعني هيبقى معاكي حلو ولا لا؟ بصي على رجله، لا سيبي، بصي على رجله. بصوا يا جماعه رجله، بصوا رجله، الحمد لله ما فيهاش مشكله، ما فيهاش حاجه في الجلد، ما فيش من ورا هنا. بصوا من هنا، هنا هنا لو في علامة من علامات الإسهال، حاجة بني، حاجة حمراء كده، تقلقي وتقلقي جدا كمان. تلاقي بقى الفرخ دخل معاكي في كوكسيديا، في كوليستريديا، تعرفي ان عنده إسهال كده. ده تقلقي جدا لو لقيتي هنا المكان ده مش نضيف، مكان الإخراج بتاعهم مش نضيف. لكن عايزة تعرفي الفرخ بتاعك حلو ولا لأ، ما شاء الله صحته كويسة ولا لأ، بصي على رجله. بصوا ما شاء الله، رجليها ما فيهاش اي مشكله، ما فيهاش مشكله جلديه، ما فيهاش العظم ما شاء الله. البروتين والكالسيوم اللي احنا حطيناه. وبرده ان شاء الله بامرك يا رب انا نازله ان شاء الله بكره هجيب حاجات عطاره ان شاء الله بامرك يا رب، اللهم ذكرني. هجيب حبه البركه، حبه البركه من الحاجات الكويسه جدا ليهم للمناعه. هجيب شيح عشان برضو الشيح حلو قوي للمضاد السموم. هجيب سمسم وحبة البركة وشيح ان شاء الله بأمرك يا رب. بكرة هنزل اجيب حاجات للعطارة وان شاء الله اعمل حسابهم معايا ان شاء الله، اللهم ذكرني يعني. كده اليوم ال 12 بتاعنا الحمد لله عدى على خير. اشوفكم بكرة على خير ان شاء الله، واسيبهم بقى كده. هما النهارده يومهم خلاص الحمد لله. احنا كده بنتاخر، انا زي ما اتفقنا بحط لهم الاكل بتاعهم متاخر، بس على مدار اليوم انا بغير ميه وبغير اكل، بحط لهم طبعا ما بسيبش مكان الاكل فاضي، ممكن مرتين ولا ثلاثه. بس الخلطات او عايزه احط لهم اي حاجه زياده عن العلف بيبقى بالليل متاخر، مش بالنهار، مش في عز الحر. فاحنا كده النهارده ان شاء الله اليوم ال 12 عدى على خير، واشوفكم بكره على خير ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وخلي دي دايما دعوتك للطير بتاعك. والله ربنا يحفظه ان شاء الله وتبقى معاكي دوره زي الفل.